السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نديرو إن شاء الله إيفالياسيون إي كونسوليداسيون، تقويم ودعم، الوحدة الثالثة، الأسبوع الخامس، صفحة رقم 100. هاد ليفالياسيون إي كونسوليداسيون، هاد التقويم والدعم غادي نديروه إن شاء الله في لورتوغراف. الأهداف لي زوبجيكتيف أكوردي ان فيرب افيك سون سوجي، هذا الهدف الأول، يعني أنني نوافق في واحد الفعل مع الفاعل ديالو. بمعنى ان فاش كيكون لو سوجي او سينغولير، يعني في المفرد، حتى لو فيرب حتى هو كيكون او سينغولير. منين كيكون لو سوجي او بلوريال حتى لو فيرب حتى هو كيكون او بلوريال، كنديروا له لا تيرمينيزون ديال لو بلوريال. الهدف الثاني بيان اورثوغرافيي لي نون فيمينا اون اي او، يعني نكتب بشكل صحيح او بشكل جيد الاسماء المؤنثه اللي عندها في الاخير اي او. يعني كيف ما شفنا بان كاينين يعني جميع الاسماء المؤنثه اللي كنسمع فيها داك الصوت اي كندير اي او على فان، الا 4 ديال الاستثناءات. غادي نولي عاوتاني نذكر بهم، هي بيردري كندير اي اكس، بروبي كندير اي اس، فورمي كندير اي، وسوري كندير اي اس. دونك هنايا غادي نديرو جو ميفالو. كيف ما كنقولوا دائما من الاحسن انكم تكونوا صوبتوا هاد التمارين هادو وتدخلوا فقط تشوفوا التصحيح، يعني تصحوا التمارين ديالكم. لا بروميير كيسيون سوليني لو فيرب اي اونتور سون سوجي، قالك غادي نسطر على الفعل وندور على الفاعل. Donc la première phrase, il lance le palais avec adresse. Avec adresse يعني انه كيرمي داك القرص، كيرميه بمهاره، كيرمي واحد القرص، يعني كيستعملوه في الرياضات اولا كيستعملوه في شي يعني لعبه ما بين الاطفال، كيرميه بمهاره. دونك هنايا لو فيرب هو لونس، غادي نسطر على لونس. لو سوجي الفاعل هو il، شكون اللي رمى؟ il. La phrase B, nous partons au club chaque samedi، يعني اننا كنمشيو للنادي كل سبت. لو فيرب هو partant، غادي نسطرو عليه. لو سوجي هو نو. هنا كنلاحظوا بان ملي كيكون لو سوجي او بلوريال حتى لو فيرب حتى هو كيكون او بلوريال، او ان اس انا لا تيرميناسيون ديال لو بلوريال. ملي كيكون لو سوجي او سينغولير حتى لو فيرب حتى هو كيكون او سينغولير. كنقولوا بان لو فيرب s'accorde avec son sujet. Deuxième la phrase c'est l'équipe de tennis participe à un tournoi، يعني الفرقه ديال كره المضرب تشارك في بطوله. لو فيرب هو participe، غادي نسطرو عليه. و لو سوجي هو ليكيب دو تنس، غادي ندورو عليها. ليكيب دو تنس الفرقه ديال كره المضرب. ندوزو حتى هنايا كنشوفوا بان ليكيب راها سينغولير، بارتيسيب لو فيرب حتى هو او سينغولير. ندوزو لا دوزيام كيسيون، اكري لا تيرمينيزون دي فيرب، غادي نكتبوا النهايه ديال الافعال. بطبيعه الحال دائما كنشوف لو سوجي، ما كنكتب النهايه حتى كنشوف لو سوجي واش هو او بلوريال او لا او فيمي او لا او سينغولير. باردون. دون لا كور، في الساحه، لي زونفون ساموز، الاطفال كيتسلاو ولا كينشطوا. لي زونفون ساموز، لي زونفون يعني راه او بلوريال، دونك غادي ندير او ان تي. لي زونفون بحال عندي il avec s. لي في البنات، صوت، دونك هنايا غادي ندير حتى هنا لا تيرمينيزون ديال لو بلوريال. لي في بنات بحال عندي ال افيك اس، او ان تي حتى هنايا. على كورد كينقزوا على الحبل. بوندون كو سليم، يعني في الوقت اللي سليم جو. دونك شكون هو لو سوجي؟ سي سليم، غادي ندير هنايا او، لان لو سوجي au singulier, le verbe aussi est au singulier. Joue au bi avec Karim، كيلعب بالبي مع كريم. Complète avec اx، اي او، اي اس، اي او، اي. اذا هنا عندي كلمات مؤنثه في الاخير كنسمع داك لو سون اي، كنسمع الصوت اي. اذا فين ما تكون عندي شي كلمه مؤنثه وكنسمع في الاخير ديالها يعني شي اسم مؤنث، اسم مؤنث في الاخير ديالو كنسمع داك الصوت اي، كندير اي او. الا دوك الاستثناءات اللي قلنا 4 ديال الاستثناءات، بروبي اي اس، بيردري اي اكس، سوري اي اس، وفورمي اي.
اذا عندي اون بيرجوري مرعى كندير اي او لان ما داخلاش في الاستثناءات وهي مؤنثه. اون بيرجوري اي او. لا ميلودي اللحن ديال الموسيقى كندير اي او حيت هي ما داخلاش في الاستثناءات، هي فيمينا كندير اي او. اون بيردغي هذه اللي قلنا داخله في الاستثناءات، حجله كندير اي اكس. اون بروبي نعجه هذيك حتى هي قلنا داخله في الاستثناءات اي اس، 4 اللي كاينين في الاستثناءات. لا فورمي اي هذه داخله في الاستثناءات. اون ليبراري مكتبه اي او لانها ما داخلاش في الاستثناءات وهي مؤنث وكنسمع داك الصوت اي. اون ليبراري هنايا اون بيرجوري كنسمع اي. ميلودي كنسمع اي. ضروري ندير اي او الا كما قلنا هاد الاستثناءات بيردغي فورمي اي بروبي و سوري حتى هي اي اس. اكري لا تيرمينيزون غادي نكتبو النهايات. دون لا نوي في الليل لو شا اتراب لا سوري يعني لو شا كيقبط الفأر. اتراب لا سوري قلنا هذيك سوري من الاستثناءات غندير لها اي اس. جو في à la pharmacie انا غادي نمشي، انا غادي للصيدليه. دونك لا فارماسي سي ان نون فيمينا وما كاينش في الاستثناءات كندير اي او. لي شيان فون فوير لي بيردغي يعني الكلاب كيهربوا الحجل. لي بيردغي اذا غادي لي بيردغي قلنا بان عندها اي اكس. وهذوك الكلمات اللي كتكون عندهم اي اكس على فان كتبقى ديك اكس حتى في الجمع يعني ما كيتبدلهمش البلوريال ديالهم كيبقى هكاك. لا فراز دي لي فاش سون غروبي دون لا بريري يعني البقرات، يعني ان البقرات مجموعين في المروج دون لا بريري يعني في المرج يعني واحد المكان اللي كيكون فيه العشب بكثره. لا فراز دي nous achetons des gâteaux à la pâtisserie. Pardon هنا ما درناش لا بريري غادي نديرو اي او علاش لانها ما داخلاش في الاستثناءات وهي سي ان نون فيمينا. دونك هنايا لا فراز او nous achetons des gâteaux à la pâtisserie يعني حنا كنشريو الحلويات من لا باتيسري يعني بحال المخبزه اللي كتبيع داكشي ديال لي باتيسري. غادي نديرو اي او حتى هنايا لان حتى هذه ما داخلاش في الاستثناءات. ندوزو دابا لا كاستيون نيميرو 5. جو كونسوليد ميزاكي ادعم مكتسباتي او اثبت مكتسباتي. لا كاستيون نيميرو 5 écris le sujet de chaque phrase. قال كتب الفاعل ديال كل جمله. هنايا عندي جو او زوسلي يعني هنا شنو كنلاحظ بان عندي ان تي يعني خصني ندير لو بلوريال، اما ندير il avec x il avec s ou bien ندير les enfants jouent aux osselets les garçons jouent aux osselets. اللي بغينا نديرو les enfants لان عندي هنايا بلوريال. les enfants jouent aux osselets يعني الاطفال كيلعبوا بديك العظيمات ولا بديك الحجيرات كيلعبوا ديك الماله. هنايا عندي طومب بارتير. شنو عندي هنايا او دونك غادي ندير il tombe par terre il بلا اس il tombe par terre ou bien نقدروا نديروا شي سميه هي ديال شي واحد. par exemple سعيد tombe par terre امين tombe par terre فريد tombe par terre اللي بغينا. دونك غادي نديروا جلال نديرو سميه وحده لان عندي هنايا او سينغولير يعني هي واحد. جلال طومب بار تير. هنايا راكونت اون افونتور عندي هنايا ان تي يعني لو بلوريال. اذا حتى لو سوجي حتى هو خصو يكون في لو بلوريال. باغ اكزومبل غادي ندير لي بارون يعني الاباء لي بارون raconte une aventure كيحكيو واحد المغامرة. ندوزو لا كيسيون نيميرو 6 entoure la forme qui convient. غادي ندورو على الشكل المناسب. واش كنقولوا لو غانيون سوليف يعني ب او لا سوليف ان تي لا كوب.
يعني الرابح كيرفع الكأس. لو غانيون الي او سينغولير، دونك حتى هذه خصها تكون او سينغولير، يعني غادي تكون هذه ماشي هذه، هادو انت راه كتمشي مع البلوريال. دونك غادي ندور، قال لك اون تور غادي ندوروا على سوليف، على هادي ادم. هنايا راه عندي جوج راه او بلوريال. فيليسيت لو غانيون، يعني كيهنيو الرابح. دونك ما غاديش تكون عندي هذه لان هذه او سينغولير، غتكون عندي هذه لان هذه ادم راه هما جوج كنعتبروهم جمع في الفرنسيه. فيليسيت لو غانيون. لي في اي لي غارسون، يعني الولاد والبنات. سيزيس او بيان سيزيس لو بالون، يعني الاولاد البنات والاولاد كيمسكوا الكره. دونك هنايا غادي نقولوا سيزيس. سيزير سي ان فيرب دو دوزيام جروب، كنقولوا سيزيس ماشي سيزي لان عندي بزاف لو سوجي اي او بلوريال ماشي سيزي. دونك لا كيسيون نيميرو 7 انتور لا تيرمينيزون كوريكت، غادي ندوروا على النهايه الصحيحه. واش كنقول لا كوميدي غادي نديرها باكس، اي اكس، اي اس، اي او، اي تي او بيان اي. لا كوميدي يعني هي سي ان نون فيمينا وما داخلش في الاستثناءات، غادي تكون عنده اي او. اون فورمي داخله في الاستثناءات كتكون عندها اي، هذه راه حنا دابا ولينا عارفينها. لا سورتي الخروج كتكون عندها اي او ما داخلاش في الاستثناءات. ليكوري اي او حتى هي لانها ما داخلاش في الاستثناءات. ليكوري اذا قلنا كنديروا لها اي او لانها ما داخلاش في الاستثناءات. ليكوري هو الاستابل. لا كيسيون نيميرو 8 باغ لي مو مال اورتوغرافي، غادي نسطروا على الكلمات اللي ما مكتوبينش مزيان اولا اللي مكتوبين بشكل خطا. واش بيردغي كنكتبوها باي او ولا باي اكس؟ بيردغي راه حنايا شفناها كتكتب باي اكس ماشي باي او لان هذه راه داخله في الاستثناءات، دونك غادي نشطب على هذه. كوميدي كتكتب باي او ماشي باي لانها ما داخلاش في الاستثناءات، غادي نشطب حتى على هذه. دونك عندنا بوجي شمعه، واش كنديروها باي او ولا باي تي؟ كنديروها باي او بطبيعه الحال لان سي ان نون فيمينا وما داخلش في الاستثناءات، كتكون عندنا ديك اي او. اذا غادي نشطب على هاد بوجي هادي. بروبي ما كتكونش عندها اي او، هذه اللي كاينه في الاستثناءات. هاد بروبي النعجه كنحيد هادي وكنخلي بروبي افيك اس. هكذا كنكونوا سالينا الصفحه ديالنا رقم 100. الى حصه المقبله ان شاء الله. شكرا جزيلا على المتابعه والى اللقاء. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ان شاء الله غادي نديروا ايفالياسيون اي كونسوليداسيون، تقويم ودعم الوحده الثالثه الاسبوع الخامس المجال للوزير الهوايات، الصفحه رقم 101. اذا هاد الصفحه هذه فيها اكريتور كوبي خط نقل، وفيها برودكسيون دو ليكري التعبير الكتابي، وفيها ايضا ديكتي. نبداو بسم الله باكريتور كوبي يعني خط نقل. ريكوبي لو تكست، نقول هذا لو تكست هذا غادي نقراوه ونفهموه بعدا. بيير، فاضل اي رشيد سون انسكري، يعني هاد بيير وفاضل ورشيد مسجلين سون انسكري دون لو ميم كلوب في نفس النادي. ils pratiquent le tennis كيمارسوا كرة المضرب. bien que leurs parents يعني بالرغم من ان الوالدين ديالهم manque parfois de temps يعني ما كيلقاوش بعض المرات الوقت pour les emmener au club باش يديوهم للنادي ولا باش يرافقوهم للنادي. les trois garçons الاولاد الثلاثه font beaucoup d'efforts كيديروا بزاف ديال المجهودات pour devenir des champions ليصبحوا أبطال. نعاودو نقراو لو تكست. بيير، فاضل et Rachid sont inscrits dans le même club. Ils pratiquent le tennis. Bien que leurs parents manquent parfois de temps pour les emmener au club,
les trois garçons font beaucoup d'efforts pour devenir des champions. إذن هذا هو التكست اللي غادي نكتبو. Pierre. لأن هاد بيير سي ان نون بروبر نديرولو وإضافة إلى أن البداية ديال الجملة إذن خصنا نديرو ماجيسكول. بيير. فاضل حتى هو سي ان نون بروبر خصنا نديرولو ماجيسكول. اي رشيد. رشيد حتى هو سي ان نون بروبر حتى هو نبداو بلا ماجيسكول. سون انسكري. هاكا غادي نكملو لو تكست. اذا هو هذا لو تكست. بيير فاضل اي رشيد سون انسكري يعني مسجلين dans le même club في نفس النادي. il pratique le tennis كيمارسو كرة المضرب. bien que بالرغم leurs parents بالرغم من أن الوالدين ديالهم manque parfois le temps ما كيلقاوش في بعض الأحيان الوقت pour les emmener باش يديوهم للنادي. pour les emmener au club les trois garçons font beaucoup d'efforts كيديروا بزاف ديال المجهودات pour devenir des champions باش يوليو أبطال. ندوزو لا برودكسيون دو ليكري. التعبير الكتابي. التعبير الكتابي اوبجيكتيف الهدف reconstituer un texte informatif نصاوبو واحد تكست النص اللي كيعطينا معلومات. recopier les phrases dans l'ordre كنقول هاد الجمل اللي غادي نقراو من بعد dans l'ordre بالترتيب pour reconstituer les règles du jeu يعني القوانين ديال اللعبة دو لا بال او بريزونيي يعني الكرة ب يعني السجناء لي بريزونيي هما السجناء يعني هاد الكرة هادي يعني المبدا ديالها هو ان اللي خسر بحال كيتسجن كيديروا له بحال واحد البريزون. حنا غادي نقراو وغادي نفهموا شنو عندنا في هاد الجمل هادو. اذا بور سون ديليفري يعني لكي يتحرر باش يتحرر il doit toucher يعني خصو يقاس un joueur واحد اللاعب de l'équipe adverse لاعب من الفريق الخصم qui sera à son tour prisonnier اللي غادي يكون بالدور ديالو هذاك اللاعب اللي تقاس غادي يكون qui sera à son tour prisonnier غادي يكون هو بالدور ديالو غادي يكون prisonnier يعني اسير او سجين. chaque partie كل جزء chaque partie du terrain كل جزء من الملعب d'une équipe comporte une prison يعني كل جزء من الملعب ديال داك التيران ديال كل فرقه كيتضمن واحد السجن يعني بحال كيديروا غير بحال شي مربع ولا شي مستطيل بشي لون وكيقولوا بان هذا السجن. deux équipes s'affrontent يعني جوج ديال الفرق كيتواجهوا ما بيناتهم sur un terrain divisé en deux يعني على واحد الملعب اللي كيكون مقسم الى اثنين يعني مقسم الى جوج ديال الاجزاء. les joueurs d'une équipe اللاعبين ديال شي فريق او ديال الفريق doivent toucher ceux de l'équipe adverse خصهم يقيسوا هادوك اللاعبين الاخرين ديال الفريق المنافس avec un ballon خصهم يقيسوهم بالكره. lorsqu'un joueur est touché يعني منين كيتقاس شي لاعب il va donner la prison de l'autre équipe يعني هو غادي يعطي il va dans la prison de l'autre équipe يعني غادي يمشي للسجن ديال الفريق الاخر. السجن كيف ما قلنا غادي يكون بحال شي مربع ولا مستطيل هذا يعني داك اللاعب اللي تقاس كيمشي للسجن ديال الفريق الاخر اللي قاسو. اذا كيف ما قلنا هاد باش غادي نبداو deux équipes s'affrontent sur un terrain divisé en deux هذه هي الاولى جوج ديال الفرق يعني هنا كنشوفوا القوانين ديال هاد اللعبه. اول حاجه كيكون عندي جوج ديال الفرق s'affrontent sur un terrain divisé en deux مقسم على جوج. chaque partie du terrain كل جزء من الملعب d'une équipe comporte une prison
يعني كيتضمن واحد كيتضمن السجن. هذه الجملة الثانية. الجملة الثالثة لي جوار دون ايكيب اللاعبين ديال الفريق doivent toucher ceux de l'équipe adverse سوم يقيسوا اللاعبين ديال الفريق المنافس avec un ballon بالكرة. lorsqu'un joueur est touché يعني منين كي واحد اللاعب كيتقاس il va dans la prison de l'autre équipe يعني كيمشي للسجن ديال الفريق الخصم او المنافس. هذه رقم 3. ورقم 4 هي هذه pour son délivrer يعني اللي كيتحرر هذاك اللي مشى لذاك السجن باش يتحرر pour son délivrer il doit toucher un joueur de l'équipe adverse خصو يقيس واحد اللاعب من الفريق الخصم qui sera à son tour prisonnier هو اللي غادي يولي سجين في بلاصتو. دونك هنايا غادي نكتبوا نقراوهم بالترتيب. هما هادو يعني باش نربح الوقت كتبتهم. الاولى اللي هي هذه دو زيكيب بها غادي نبداو. Deux équipes s'affrontent sur un terrain divisé en deux يعني جوج ديال الفرق كيتواجهوا في واحد الملعب اللي هو مقسم على جوج. chaque partie du terrain كل جزء من الملعب d'une équipe comporte une prison كل جزء فيه واحد السجن يعني الفريق في النص ديال الفريق الاول كاين سجن وفي النص ديال الفريق الثاني ايضا كاين سجن. les joueurs d'une équipe يعني اللاعبين ديال الفريق doivent toucher خصهم يقيسوا ceux de l'équipe adverse خصهم يقيسوا هذوك اللاعبين ديال الفريق المنافس avec un ballon بالكره. lorsqu'un joueur est touché عندما كيتقاس واحد اللاعب il va dans la prison كيمشي للسجن de l'autre équipe كيمشي للسجن ديال الفريق الاخر. pour s'en délivrer لكي يتحرر il doit toucher un joueur de l'équipe adverse خصو يقيس واحد اللاعب من الفريق الخصم qui sera à son tour prisonnier اللي غادي يكون بالدور ديالو حتى هو غادي يولي ساجين في بلاصه الاخر. غادي ندوزو دابا لا ديكتي نشوفوا الجمل اللي عندنا اللي خصكم تدربوا عليهم في الدار. dans la nuit يعني في الليل. dans la nuit نبداو لا فراز بماجيسكول dans la nuit. dans la nuit la perdrix الحجلة وبطبيعه الحال كيف ما شفنا في الاورثوغراف بان لا بيردري شنو عندها هي واخا ان نون فيمينا ولا نون فيمينا اللي كيكون عندهم داك لو سون اي كنديروا لهم اي او ولكن هذه من الحالات الخاصه يعني من الاستثناءات اللي كتكون عندها اي اكس يعني خصنا ننتبهوا لها ما نكتبش اي وما نكتبش اي او نكتب اي اكس. لا بيردري va se cacher مشات تخبع dans la bergerie مشات تخبع في الحظيرة اللي هي المكان اللي كينعسوا فيه الخرفان. لا bergerie كيف ما قلنا بان هذا سي ان نون فيمينا كنسمع داك لو سون اي في الاخر وما كيدخلش في الاستثناءات اذا كندير له ديك اي او كيف ما شفنا بان عندي 4 الكلمات كاينه بيردري كنديروا لها اي اكس كاينه فورمي كنديروا لها اي كاينه سوري اي اس وكاينه بروبي حتى هي اي اس. لا بيرجوري فيرغول نديروا فاصله. لي فيرميي المزارعون لي فيرميي لي فيرميي شيرش كيقلبوا ويبحثون شيرش. لا بيردري كيقلبوا على الحجله. شيرش لا بيردري بارتو يعني في كل مكان. نكملوها هنا بارتو كيقلبوا عليها في كل مكان. mais il ne la trouve pas ولكن ما لقاوهاش. il ne la trouve
هاد لا كتعود على لا بيردري، ما لقاوهاش. il ne la trouve pas. نعاودو القراءة ديال لو تكست. dans la nuit la perdrix Ix va se cacher dans la bergerie. Les fermiers cherchent la perdrix partout يعني في كل مكان mais ils ne la trouvent pas ولكن ما لقاوهاش. هذا هو النص اللي غادي يكون عندنا في الديكتي. من الأحسن أنكم تدربوا عليه في الدار مزيان. هكا كنكونوا سالينا الصفحة ديالنا رقم 101. إلى حصة مقبلة إن شاء الله. شكرا جزيلا على المتابعة وإلى اللقاء.